اوه، نديو الدابة نشربو. هاي هاي، انا مع الشيخ. اه شيخ فارس، واش راك؟ ça va؟ صحة بخير. راهو عيان. هيا ارمشي على الاقل تزرفيني. هيا روح، هذه هي الحياة، الحياة البدائية. هاي لا لا، راسك تشربي. هاي عطشانة. ها إيه، لازم تعيش حياة بدائية. راني غالطة فارس؟ واش بها هذا؟ اللي هكذا تمرغ الدابة. شكون اللي يعرف؟ اسمع كيف ما تمرغتش مليح. هذه تمرغ الدابة يقول لك، وهذه هي البلاصة اللي تمرغ فيها. في التراب. إيه، لا، شغل اللي بغى يشم ريحة بكري يجي الدهون. ها ها، شوف ها الداب، ها ها الغبار هنا، غبار هذا تاع عمر. تاع عمر. الجامع، الجامع لو بغيت تصلي. على بالي، ها الجامع تاع ولاد داود. ها ها او خلى مفاتح في الكارن. الله هنا. او هنا. او هنا الحاج. دوك نروحو راس كيف، نروحو نشربو الدابة ونمشيو. راسي باص. باسط لهيه، بعيد ما يبانش.